واحد العامين وليت ندير to do list، اللي هي كي تشوفوا هاد سبونج بوب العجيب عرفوا بلي فيه كاع الحاجات اللي يهموني بزاف في حياتي. ندير معاكم to do list تاع 2023. في الدخلة تاع العام الجديد، كل وحده كش تبدا عامها الجديد تعمري une liste تحلفي في روحك باش قبل ما يخلص العام تكوني déjà درتي يا لو كان 50%. عقلك الباطن يولي obligé في عقلك دير هذوك الحاجات، لو كان ما يديرهمش يولي يلوم فيك من الداخل indirectement، بطريقة غير مباشره، باللي انت انسانه غير مسؤوله، فاشله، ما ديريش des efforts، ما تحقيش اهدافك. شغل يولي عندك واحد التانيب تاع الضمير لداخل. اللي فات لي هو 2022، العام هذا اللي تعلمت، طحت، نضت، بكيت، اضحكت، عرفت ناس، خسرت ناس، وحققت 70% من الاهداف اللي كنت déjà كتبتهم العام اللي فات، والحمد لله 70%. 30% هذيك اختي normal، ماشي شرط les اهداف ما لازمش يكونوا كبار بزاف باش تقولي انا انسانه عندي اهداف في حياتي. يقدروا يكونوا غير صغيورين، و même اذا كانوا صغيورين ما تحقريهمش، des buts هما en fait شغل اهداف. ندير لكم اهداف شوية كبيرة واهداف شوية صغيرة باش تدي لو كان فكرة واللي تعرف. اول هدف نتعلم anglais ونولي متمكنة، لا بعد جدا فيها، نولي طالبايقه اختي فيها English. والحقره ديروا وردات، ايموجي، ديروا اي حاجة حبيتوا. هذيك l'énergie كل ما نفتح نخزر تاع نسبيري هذيك. par exemple هكذايا تكتبوا حاجة ديروا لها هكذا، مثلا welcome 2023، زينيها هكذا، نقولوا en anglais، en français، en arabe، بالقبيليه، اللغة اللي حبيتي تكتبي بها ما يهمش. deuxième اللي هي نشري PC، وهاد الحاجة شحال وهي في قلبي. العام اللي فات كتبت باللي نشري iPhone، n'importe quel iPhone، المهم يكون iPhone، والحمد لله شريت 12 Pro Max، اللي بزاف يسقسوا واش من la qualité عندك، parce que تشوفوا 13 ولا 14. تزيد تيزيري تسحقي PC، ربي نقدر نلايملو ولا نقدر نشريه يا لو كان منا لنص العام نتفرج فيه، نخدم به، parce que تليفون نحسو ما فيش كاع stockage، و يا انا حابة يكون عندي PC. حاجة troisième اللي هي نسي قد ما نقدر ما نزيدش نحبس الصلاة، ما نزيدش نقطع الصلاة، ونسي قد ما نقدر نولي غير ندخل للدار ولا نجي هكذا من برا نصليها، هي اول حاجه، parce que نقعد حتى نتعشى ونكمل كاع صوالحي وتلحق بيا 12 تاع الليل ولا الوحدة تاع الصباح وما نقدرش نصلي ونرقد direct. des fois نصلي ونحبس، des fois ماشي منتظمة في صلاتي بزاف، mais اغلبية الاحيان الحمد لله يا رب. حاجة اللي هي نهتم ب la peau ديالي قد ما نقدر، الروتين ديالي تاع skin care نعود نديرو في الليل، في النهار، نرطب، ندير des gommages، ننتظم. لازم تكون عندي هذيك la routine تاع لازم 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 في سمانه ندير ماسك يا لو كان واحد، مقشر يا لو كان مرة، ومرطبات كل يوم الليل وصباح، و les sérums ديالي toujours نخليها clean ونتهلا فيها قد ما نقدر. خامس حاجه، وهذه الحاجة بزاف صعيبة عليا، انا انسانه ماشي منظمة في حياتها، قد ما نقدر نولي منظمه، نولي نخزر في الساعه، تولي عندي ساعه، نولي نشوف في الساعة الفوق في التليفون. همجية في التنظيم تاع الوقت ديالي، في اتخاذ القرارات، genre عشوائية هكا، عفوية في كل حاجه، ما نخططش وما نحسبش ونصدم غير براسي، وكل حاجة نحبها rapide وفي هذيك الدقيقه، ونحب بزاف ديال la pression. لو كان ما تكونش عندي la pression ما نحسش بلي عندي انتاجيه. تنظيم الوقت يا الهمجيه. سادس هدف اللي هو لازم نولي professionnelle مع الناس، مع كيفاش نكومونيكي، نحي هذيك التبهليل والتسهاره، واللي يجي يهضر معايا واللي يحكي لي حاجة يغيظني نولي نبكي معاه. خدمة خدمه، قصره قصره، les réseaux les réseaux، دارنا دارنا، ما نميلونجيش وما نخلطش. هاي ما خرجتش عليا. sois professionnelle يا بهلول. تابع هذا ما تزيدي تخلي حتى واحد يدخل روحه في حياتك، وما تدخلي روحك انت في حتى واحد، كل واحد يتهلد بحياته. صح لازم نعيط على روحي دوكا، شغل نهضر مع روحي، شغل ما نهضر حتى واحد، ومن بعد هذيك ديري في بالك راح ديري مونتاج راح تحطيها لهم للناس يشوفوها، mais je m'en fous، هادوك normal تقصري معاهم كلي شغل خياتك. تامن but، وياه وعلى هذا ال but نوض نغني ونبرح. people toxique في حياتي، نحي جميع علاقة سامة من حياتي، بعيدة قريبة، je m'en fous، نخسر ونفارق. ممنوع دخول العلاقات السامة والمسمومة. تاسع هدف نشرب بزاف ديال الماء. واحد الوقت كنت نشرب الماء وعاد وليت ما نشربش كامل. more and more and more ديال الماء. عاشر هدف ماشي كل حاجة لازم نرياجي معاها في حياتي، نديفوندي ولا نهدر ولا نمد رايي ولا لازم نحل فمي وندخل روحي. ماشي لازم كل حاجة جازت عليا لازم نهدر. ام يديني للدهلوكو ماما تقول لي يديك الجهنم هذاك اللسان. راني avocate حتى واحد. شدي كلسان والهاي غير عمرك. بزاف ديال المرات مدي نصيحة. تدخلي كطرف ثالث دلالة خير، تكون نيتك طيبه، تعاوني ناس باش يديروا حاجه. Eh ben كي صرا مشكل ويصرا سوء تفاهم، صدقيني غير وجهك في المدفع، انتي اللي تخرجي ماشي مليحه، انتي اللي تخرجي فيك وفيك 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 وفيك، بلا même pas ما جاو سمعوا منك، même pas ما عرفوا واش كاين مور الكواليس. حاجات ما تدراوش، ما تهضروش، يمسحوا فيك الموس انتي. الله ما شاء الله تعمروا 12. هاد الحلم عندي عامين وانا نكتب فيه، وعلى بالي مازال باش يتحقق، اللي هو نشري طوموبيل، my dream. ماشي لازم my dream car، سيارة احلامي. ماشي لازم، parce que سيارة احلامي لازم لها بزاف ديال الدراهم. Je m'en fous، على بالي بلي مش راح نقدر، mais bon بالك تحتاج معجزه اختي. راه ما عنديش problème، صغيرة قديمه، l'essentiel ربع رواد وتيتي وعن عن. نزيد نسطر عليها، ما نزيدش ناكل تفارتيه. المهم نحيت فارتيه ونضل ناكل فيهم طبيعة شينه، وهكا كل ما نروح ناكلهم نتفكر باللي كتبتهم. و suivant، نسافر. نسافر ماشي عندها passeport، طياره، نروح لبلدان واحد اخرين، نروح l'Europe، لا لا. نسافر c'est juste نروح كاش ولايه، نروح هكذا سفر غير انا وواحد برك من la famille ديالي. ماشي لازم نروحو كاع في طونوبيل، عندي خرجه، يكون عندي voyage هكذايا organisé. L'essentiel انا حابة نروح للبلايص هكذايا اللي نديكوفريهم، parce que vraiment ما نعرفش بزاف بلادي، ما نعرفش كاع الولاية تاع بلادي. ونكون ايجابية قد ما نقدر وكتر وكتر وكتر. واظن هذا الهدف من اصعب الاهداف، parce que ماشي حاجة سهلة دير الايجابية ديالك وتزيدي تسربيها للناس، تنحي من روحك وتبارطاجيها للناس. C'est pas facile. قد ما نقدر نغاردي l'énergie positive ديالي اللي نحب نعيش بهم، نحسهم اغلى حاجة كاعيتك. بغيت نقول لكم واحد le secret على تيزيري، la positivité ديالها ماشي partout. كاين بلايص tellement الطاقة تاعهم فيها النفاق، فيهم طاقة سلبية كبيره، فيها الخبث. كي ندخل ليها نحس شغل راني شبه ميته، ما نزيد فيها حتى plus. ماشي مودي، ماشي بلاصتي. Sport، لازم عليا نكون sérieuse كتر بزاف. ملي دخلت للصاله رحت غير زوج ديال المرات، يا لو كان اقل شي خطره في السمانه. هدف واحد اخر اللي هو الجهاز. قوليش كيفاش خليتيه هو الاخر. حياتي ماشي عبارة على جهاز وبرك. La preuve، شوفوا شحال من but في هاد la période. راح نبدا الحاجات الكبار، غير اذا خطفت حاجات occasion، la promotion، genre نبدا طا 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 طا، نكمل شغل ما نعياش، ما نقعدش عام 12 شهر وانا كل يوم كل يوم كل يوم. لا، الجهاز، نكون active في les réseaux ونبدا سلسلات مختلفة متنوعة وجديده. Normalement اغلبية الاهداف لسنه 2023 ان شاء الله، كاين بالك واحد زوج ولا ثلاثة برك اللي ما نقدرش نبارطاجيو معكم، سامحوني، يبقاو ليا personnels. ساعدوا كثيرا باش نعيشوا معكم مرحلة بمرحله. انك ديري to do list ديالك، ابداي ديسيدي من هاد الدقيقة في ورقه، في راسك، في تليفون، في كاش، دبري راسك. L'essentiel نظمي روحك، ديري اهداف لعمرك باش تحاسبي روحك في ال fin d'année وتقولي est-ce que قدرتي تحقيهم ولا لا لا.